بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله. يعني قطفناها ونسينا نصور يعني المقطع الخاص باليوتيوب، بس موجود، خاف تقولون هي واقعة او شنو. موجود الستوريات وتشوفون القطف مالتها. هذا حسب توضيح الصنف، يعني كنا ما نعرف هذا الصنف، جانا مستورد، فأحد الإخوان قال هذا عندي من عدة النوع الجزائري الشتوي. اكو مغربي واكو جزائري. هذا النوع الجزائري يا اخوان، الداخل مالته احمر، احمر دم. بتاريخ اليوم 19/3، فضل الله هذا الصنف مستمر بالنضوج، مو بالانتاج، يعني راح يحمل انتاج جديد ان شاء الله. بالسنوات الجاية راح نعزز الامايات وننتج من عندها هذا الصنف. يعني الصراحة صنف جدا ممتاز. بغزارة انتاجه، وهذا حتى القشر مالته ما شاء الله قشر رقيق جدا كاد لا يذكر. بسم الله ما شاء الله، هذا من الأصناف المميزة، إن شاء الله نعمل على أكثاره. احنا نريد الأصناف اللي تستمر بالإنتاج ما بعد شهر 8. اجانا صنف يستمر لحد الشهر الثالث، هذا الشيء ممتاز ما شاء الله. حتى العطر مالته ممتاز جدا، يعني مو نقول يعني يفرق عن باقي عطورتي، لا نفس الشيء يا اخوان، بس بهذا التاريخ وبهذا اليوم شيء مفرح من نشوف التين يعطيك انتاجية. رمضان كريم علينا وعليكم، وان شاء الله هاي الاصناف نحاول اكثارها بالسنوات الجاية. تحياتي والسلام للجميع، مع السلامة.